وتدعي لك بالخير. بالحق بوسها لي. اقسم بالله. بالحق. فيش تاكلي، فيش تاكلي في الحلوى، تاكلي في العسل، تاكلي في الفلفول، تسفي في النوتيلا على الصباح، فيش تاكلي فيش. باسمي وباسم نقابة اللغات في كامل تراب الجمهورية، فما ظاهرة لازمتنا نحطوا اليد في اليد الناس الكل ونتصدوا لها، خاطرها ظاهرة مزعجة على الآخر. تو نحن توانسة، علاش اللي يحب يجيبها فاهم الدنيا بالصحيح ويحب يجيبها مثقف يحكي en français؟ Exactement oui. قالت لي oui. رانا توحشنا على السلامة، توحشنا صباح الخير، توحشنا نهارك زين، توحشنا شنو أحوالك، تسمع كان bonjour، bonsoir، coucou، ça va، quoi de neuf، salut. ليه وال salut نتاعنا نحن ولات اصح من ال salut نتاع الفرنسيز. الفرنساوي يبدا ماشي يخدم على روحه، salut ديما يمشي، نحن salut باللحن. علاش؟ علاش كي تمشي تكلم طفله تقول لها tu me plais تبسم لك وتقعدوا تعملوا قهوة وتبدا فرحانة وجوها باهي، تقول لها محليك عجبتني. دي على لونك. عليه؟ شنو الفرق؟ توا انت اسمك ساني وبوك اسمه المنجي وصاحبك اسمه محمد علي وفي الحومه يتربجوا بيه دالي الجمل. صاحبها محمد علي يتربجوا بيه دالي الجمل. تتربجي بيه bébé نتاع شنية؟ شنية اللي bébé عمره 40 سنة حاجة في لحيته 4 مرات تقول له bébé. والله فما حاجات تصوروا مقداد السهيلي bébé. فما حاجات ما تجيش. صحيح. ما تغشش علينا سي. لا بالعكس عندك الحق. باش نقول لك حاجة. خاطر اللي صاير لنا احنا اعظم من هكا. حمدي ايش؟ اش قالت لك صاحبتك كنت البارح؟ قالت لي t'es mignon. حمدي 3 ايام ما غسل الساقيه، شنو هي اللي mignon؟ شنو هي اللي mignon بالضبط؟ رجع عليه. هذا mignon معناتها. Il a de beaux yeux. Peut-être. يا وليدي راكم زاد غليتوا علينا الخبزة، اقوى فطور تعملوا في حومتك 5000 فرنك، فطور الصباح عالمي، يولي petit déj يولي ب 30 دينار. عليه خاطر زود تصور معاه ما فهمتش انا، فما حاجات ما عادش تفهمهم جملة، مشيت للحجام المرة اللي فاتت نلقاهم شادين واحد في coin يضحكوا عليه خاطر قال كرياتين على الكيراتين. معناتها اللي يغلط في e accent aigu نوليو نحاسبوه نحن في تونس، تو نجيهم جماعة الكيراتين الجمعة الجاية. الجمعة الجاية الحاج، فهمتني؟ خويا وين تعمل فيه انت الكيراتين طلع هكا؟ الحمد لله وفينا شكون يشيخ عليك. خويا باش نكملوا هكا رانا باش نفقدوا الهوية نتاعنا الجملة، رانا توانسة نحكيو بالتونسي، خلينا خويا علاش النخبة المثقفه الكل en français؟ خلي عادك les parents جدد هذوك. بنتي تعرف تحسب حتى 10 بالفرنسي. هي بنتك تعرف تحسب 10 بالفرنسي، شنو هي الاضافة اللي عملتها؟ معناتها يفرحوا على الاخر اللي صغارهم يحكيوا بالفرنسي ما يحكيوش بلغتهم الدارجة. كان مانيش باش نصدقوا للظاهره هذيا نبدلوا خويا، ما عادش تونس تولي اسمها فرنسا وكهو. صح ولا لا؟ وقتاش تزلي معاك؟ مش صح. معني ما يلزمهمش يتثقفوا الصغار يحسبوا. علاش en français؟ اللغة الاولانية anglais مش مشكل، المهم يتثقفوا. ليه ياسر ولا؟ Sinon انت شنو اسمك؟ شيرين. تولي شيشي par exemple. Chérie. Bye bye chérie، bye bye bébé. هنا مرة أخرى. أنا bébé. إي bébé على الآخر. هاني جيت. Baby face. هاي يا حموش. حاجة برك قعدت لي في قلبي من أيامات اللي أنت تخدم في النشرة الجوية. بالحق اللي هي. والله العظيم. Una mattina mi son svegliato. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato ed ho trovato l'invaso. La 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 la.